صح افطاركم صح رمضانكم ان شاء الله راكم تصوموا بصحه ولهنا وتكونوا كامل بخير وعلى خير. vous avez été nombreux à me demander de faire une vidéo, me voilà, c'est juste باش نقول لكم توحشتكم بزاف واستناوني من رمضان و صحه اديكم وصحه سهرتكم. bonne soirée à tous وصحه سحوركم. باي.